لقد أكثر الناس عن السؤال عن حلق الشعر وتقليم الأظافر في 10 ذي الحجة، وذلك لمن أراد أن يضحي، وقد استدلوا على ذلك بحديث أم سلمة رضي الله عنه، ورد البعض بأن حديث عائشة رضي الله قد أنكرت عليها هذا الحديث، واختلف الأئمة في هذه المسألة. هذا السؤال الحين خلوا حق ذي الحجة القادمة إذا جاءت. على كل حال أنا أتصور أن هذه المسائل لا ينبغي يعني التشديد فيها وكذا، يعني هي مسألة خلافية بين أهل العلم. نعم، ذهب أكثر أهل العلم إلى أنه يكره يعني تقليم الأظافر وحلق الشعر في 10 ذي الحجة لمن أراد أن يضحي، أنه يكره له ذلك، وهذا قول مالك والشافعي ورواية عن أحمد أنه يكره ذلك. والرواية الثانية عن أحمد رحمه الله تعالى وهو المشهور في مذهبه أنه يحرم، ليس فقط يكره وإنما يحرم لا يجوز. لكن مع هذا يقول يحرم بس الذبيحة صحيحة، يعني يأثم، يقولون يأثم لكن الأضحية صحيحة ولا تتأثر الأضحية ولا يترتب عليه فدي، يعني مثل فدية الأذى بالنسبة للحاج. وهذا الكلام كله غير الحاج، غير الحاج الكلام. فالإمام أحمد قولان له في المسألة، قول يوافق مالك والشافعي أنه الكراهة، والقول الثاني للتحريم أنه لا يجوز، لكن التحريم بمعنى يأثم. أبو حنيفة رحمه الله يرى أنه لا يأثم أصلا ولا يكره، وأنه مباح، ولا يمنع الإنسان من أخذ شيء من شعره أو ظفره إذا دخلت 10 ذي الحجة وكان يريد أن يضحي. وأقرب الأقوال والله العالم يعني تجمع بين النصين بين حديث أم سلمة وحديث عائشة هو القول بالكراهة، وهو قول الجمهور. ويقول أهل العلم عليك بقول الجمهور لا تخالفه إلا إذا وجدت دليلا قويا، وإلا الأصل أن الأكثر أقرب إلى الحق. هذا الأصل، أن الأكثر يكونون أقرب إلى الحق. فعلى كل حال الذي يظهر لي والعلم عند الله أنه يكره ولا يحرم أخذ شيء من الشعر أو الظفر، فلو أخذ من ظفره أو من شعره فإنه يكره لذلك، لكن لا يأثم بهذا. لكن قبل قضية يكره ويأثم وكذا، نحن كمسلمين إذا سمعنا قول النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخلت 10 ذي الحجة وأراد أحدكم أن يضحي فلا يأخذ من شعره ولا من ظفره شيئا، ألا يكفينا هذا؟ ليش ندقق حرام ولا مكروه؟ ألا يكفيك أن النبي نهى صلى الله عليه وسلم؟ يكفينا هذا. يعني قضية حرام أو مكروه هذه مسائل يعني علمية. المسلم لا يجوز له أن يتعامل مع النصوص بهذه الطريقة. حرام أو مكروه، واجب ولا مستحب؟ طيب ايش تبي؟ ماذا تريد إذا أن تصل إليه؟ قال إذا مكروه بسويه، إذا حرام ما سويه. إذن واجب ولا مستحب؟ إذا واجب بسويه، مستحب لا ماني مسويه. هكذا نتعامل مع النصوص؟ أين سمعنا وأطعنا؟ أين ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا؟ عم الله جل كل ما آتانا الرسول، وعم كل ما نهانا عنه الرسول صلى الله عليه وسلم. فالله جل وعلا أمرنا بطاعة الرسول في كل شيء، ونهانا عن معصية الرسول صلى الله عليه وسلم في كل شيء. لكن قضية أن الإنسان يجعلها إذا كان علي إثم ماني مسويها، إذا بس مكروه بسويها. ما هكذا كان الصحابة رضي الله عنهم، ما هكذا كانوا، ولا كانوا يسألون بهذه الطريقة. بل حتى هذه التقسيمات مكروه حرام واجب مستحب حديثة. وإنما الكلام في أن المسلم عليه أن يستجيب لله جل وعلا، أن يستجيب للرسول صلى الله عليه وسلم. هكذا ينبغي بل يجب علينا أن نتعامل مع النصوص باتباع ليس بهوى. صلى الله التوفيق لنا ولكم.